المجلس الأعلى للسلطة القضائية عن إدانته الشديدة لما ورد في قرار البرلمان الأوروبي من ادعاءات لا تستند على أي أساس من الواقع. وأعرب المجلس في بلاغ بعد اطلاعه على قرار البرلمان الأوروبي والذي تضمن اتهامات ومزاعم خطيرة تستهدف استقلال السلطة القضائية من خلال تحريف الوقائع والتشكيك في شرعية وقانونية الإجراءات القضائية المتخذة بشأن قضايا بعضها صدرت فيها أحكام باتة، والبعض الآخر ما زال معروضا على أنظار القضاء. أعرب عن أسفه لتشويه المعطيات المتعلقة بالقضايا التي تطرق لها والتي تخالف حقيقة الواقع المذكور والتي جرت بشأنها المحاكمات وفقا للقانون وفي احترام تام للضمانات الدستورية ولكافة شروط المحاكمة العادلة كما هي متعارف عليها دوليا. إن المجلس الأعلى للسلطة القضائية يعبر عن إدانته الشديدة لما ورد في القرار المذكور من ادعاءات لا تستند على أي أساس من الواقع. شكرا لكم. مرحبا. إذن المجلس الأعلى للسلطة القضائية يعبر عن إدانته الشديدة لما ورد في قرار البرلمان الأوروبي من ادعاءات لا تستند على أي أساس من الواقع. أستاذ الزهري، بداية في أي سياق تأتي هذه الإدانة؟ شكرا لكم على الإضافة. مرحبا. إذن كما تعلمون أنه بتاريخ 19 يناير 2023 أصدر البرلمان الأوروبي قرارا بشأن حالة صحفيين بالمغرب، عمد فيه إلى تقييم شرعية تدبير الاعتقال الاحتياطي المتخذ بمناسبة محاكمة بعض الصحفيين، وصفه بالإجراء الطويل وغير المبرر. ثانيا، نسب خروقات لضمانات المحاكمة العادلة من خلال منع صحفيين من الوصول إلى ملفاتهم ومنع شاهدين من المثول أمام المحكمة. ونتيجة لذلك خلص البرلمان الأوروبي في قراره إلى دعوة السلطات المغربية لضمان المحاكمة العادلة للصحفيين، وكذا الإفراج عن متهمين لا زالت قضاياهم رائجة وآخرين قضي في حقهم بأحكام نهائية. نعم. وفي الأخير عبر قرار البرلمان الأوروبي عن أسفه للمحاكمات والإدانات الغير العادلة في حق 43 متظاهرا نعم. في حراك الريف. نعم. في هذا السياق تدخل المجلس الأعلى للسلطة القضائية انطلاقا من أدواره في الحفاظ على استقلال السلطة القضائية والسهر على ذلك. نعم. خاصة وأن ضمن تشكيلته وضمن هياكله هناك لجنة خاصة تعنى بالأخلاقيات القضائية ودعم استقلال القضاء. في هذا الإطار عقد المجلس الأعلى للسلطة القضائية اليوم اجتماعا طارئا لمناقشة هذا القرار، وكان من مخرجاته هذا البلاغ الذي تلي من طرف السيد الأمين العام للمجلس. نعم. أستاذ زهري، ماذا عن محددات ومضمون ما عبر عنه المجلس الأعلى للسلطة القضائية اليوم من خلال البلاغ الذي أصدره؟ أولا، المجلس في بلاغه ندد بالمغالطات الكبرى التي تضمنها قرار البرلمان الأوروبي. استند القرار إلى أفعال لا علاقة لها بحقيقة الملفات وما رجع فيها. ثانيا، أنه لم يطلع على هذه الملفات، أصدر أحكاما جاهزة ومسبقة بخرق ضمانات المحاكمة العادلة، والحال أن هؤلاء المتهمين مكنوا من جميع الضمانات الدستورية المقررة لهم، ابتداء من استفادتهم من قرينة البراءة، استفادوا من حقهم في الدفاع، استفادوا من جميع الحقوق التي تكفل لهم المحاكمة العادلة. نعم. البرلمان الأوروبي من خلال قراره هذا يكون قد تنكر لمرجعياته الأساسية الضامنة لاستقلال القضاء. يحث يعالج مسألة استقلال السلطة القضائية ويدعو إليها، وواقع الحال أنه من خلال قراره يتدخل في السلطة القضائية
المغربية يدعو إلى الإفراج عن المعتقلين الذين حكموا بأحكام نهائية، يدعو إلى الإفراج عن معتقلين لا زالت محاكمتهم جارية. وهذا هو جوهر التدخل الذي يمنع في عمل السلطة القضائية، لأن القاضي لا يحتكم إلا لصوت ضميره ولا ولاء إلا للقانون. هذه مسألة أساسية. ونحن نتحدث عن استقلال السلطة القضائية بالمغرب، يجب أن نستحضر التطور الهام الذي مس الاستقلالية بالمغرب. حاليا لدينا مجلس أعلى للسلطة القضائية به قضاة منتخبون من زملائهم ووسيط المملكة ورئيس المجلس الوطني لحقوق الإنسان، و5 شخصيات يعينهم جلالة الملك بطبيعة الحال بحضور رئيس النيابة العامة الوكيل العام لمحكمة النقد بالصفة ورئيس الغرفة المدنية الأولى، ويتولى رئاسة أشغال هذا المجلس الرئيس المنتدب للمجلس الأعلى للسلطة القضائية الذي هو الرئيس الأول لمحكمة النقد. المغرب أيضا خطى خطوات جد متقدمة فيما يتعلق بضمان الاستقلالية، إذ أن النيابة العامة أيضا استقلت عن كل من السلطتين الحكومية والسلطة التنفيذية. إذن ما ورد في قرار البرلمان الأوروبي تضمن كثيرا من المغالطات، تضمن كثيرا من تشويه الحقائق. القضاة بالمغرب حريصون على ضمانات المحاكمة العادلة، التزامهم هذا يعتمد مرجعيات كونية، محددات دستورية، وأيضا مدونة الأخلاقيات القضائية المغربية تنص على أن القاضي لا يحكم في النوازل والقضايا المعروضة عليه إلا صوت ضميره المسؤول لأجل تطبيق عادل للقانون، والقضاة متمسكون باستقلالهم ويدافعون عنه. الأستاذ يونس الزهري، شكرا لكم على كل هذه التوضيحات. أذكر أنكم قاض عضو منتخب بالمجلس الأعلى للسلطة القضائية، شكرا جزيلا لكم. شكرا لكم. وحول المواقف والمناورات الأخيرة للبرلمان الأوروبي المعادية لبلادنا، جلسة عمومية مشتركة سيعقدها بعد غد الاثنين البرلمان بمجلسيه.